وش يقولوا في الفيديو. حنايا والدينا داكشي كيقولوا لنا جايين من السودان. هنا قال لك والدينا داكشي اللي يقولوا لنا رانا جايين من السودان. donc السودان هنا مش عارف هو يقصد به السودان الحالي ولا السودان اللي معروف قديما. والدين تاعو اللي قالوا له. توصلنا من القيد للقيد حتى وصلنا هذه المنطقة. قال لك جابونا من القيد للقيد حتى وصلنا لهذه المنطقة. سمو يحكي على العبيد كي جابوهم ساكن حكمهم وجابوهم من القيد للقيد حتى لحقوهم لهذه المنطقة. سما راك تشوفوا بفمو يقول أنا بابا كان عبد. حيت كاين اللي جا من السنغال، كاين اللي جا من مالي، كاين اللي جا من السنغال، كاين اللي جا من مالي، اللي جا من السودان، كاين اللي جا من السودان. با جا من السودان. هذا قال لهم با جا من السودان. وتبع مسكين ثلاثة ديال البيعات. وتبع ثلاثة ديال البيعات وكاتبين il a été vendu trois fois. با قال لهم با تبع ثلاثة ديال البيعات. اسمعوا. ودخل لايت بن عمران. كاينين تما سيادو. ودخل ايت بن عمران ثم وين كانوا سيادو، c'est le dernier maître l'ont acquis. السيادو اللي اخر السياد نتاعو كانوا في ايت بن عمران. اللي شراوه. اللي شراوه. جابونا رجالنا جابونا. فهمتوا كيفاش القضية؟ هذا هو كلام خطير هذا اللي يكون يقول فيه. قال الأب نتاعو تباع ثلاث خطرات وجابوه عند السيادو. يعني أن العبودية، يعني أن الحرية ولا التحرر عند فئة من المراركة، باش ما نقولوش المراركة ما يجمعوش كما يجمعوا هما، أن التحرر أو الحرية هم حديثين العهد بها، عندهم فئة حديثة العهد بالحرية. فهمتوا دركا لماذا عندهم العقدة والنقص من الجزائريين؟ هذا هو. لو كان انت واحد مثلا جزائري جدك يحكي لك، جدك يحكي لك يقول لك وحنا وجهدنا ودرنا والثورة وفرنسا ودارت فينا ودرنا فيها. هذا باه كي يحكي له، يحكي له قالوا جابونا من قيد لقيد وباعونا وشراونا وهاي السومه وهاي كذا وهاي كذا. إذا فماذا تنتظرون من شخص؟